السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم حنقدم لكم شريبه tavuk çorbası اللي هي شريبه شوربة بيضاء، شوربة تاع بالدجاج ولا soupe au poulet turque évidemment. Donc شوفوا الشريبه هذه elle est très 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 bonne. صدقوني البارح درت live ودرت هاد la marmite كانت معمره، الله يبارك ليناها. تنتكل يا لو كان هكذاك واحد ياكلها بلا خبز سخيخنه، elle est très bonne croyez-moi، وما فيها والو. Et surtout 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 صحاب الكولون parce que فيها du yaourt nature. Donc comme على بالكم le yaourt c'est très bon très très bon كي ناكلوه quoi وحده ولا في الماكلة ولا عنده فايده عظيمة، donc surtout le soir. Donc voilà، والشريبه هذه ما فيها لا توم لا بصل. هذه هي تعلمتها من عند عجوزتي الله يذكرها بالخير. Vraiment j'étais choquée نهار كي كانت طيب فيها، قلت لها كيفاش الشوربة ما فيها لا بصل لا توم؟ قالت لي tu vas voir، دوقيها من بعد tu vas juger. Et j'ai trouvé que c'était très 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 bon. Alors نبداو على بركة الله. تحبوا ديروها بال poulet، le blanc de poulet، ما تندرش باللحم. البارح pendant le live سقساتني وحده قالت لي نقدر نديرها باللحم؟ C'est اللحم في الشوربة ما يجيش بنين مع ال yaourt nature، donc ça marche pas du tout. كيما الشريبه بيضة تاعنا نديروها بال poulet، لو كان نديروها باللحم ما تجيش بنينه، donc بال poulet. Donc voilà، انا حنديرها avec le blanc de poulet. البارح درتها avec du blanc de poulet و une cuisse désossée، اليوم حنديرها غير بال blanc de poulet. هذا واش راهو عندي في الدار. Donc واش نديرو لها؟ نحطو le poulet، نديرلو environ مغرفه تاع الزيت تاع العشاء، وندير له تاني une cuillère à peu près à soupe تاع الزبدة ولا مارغرين، من الاحسن الزبدة باش يجي عندها un bon goût، ونخليوها تتقلى à feu doux. Donc voilà، نسحقو في هاد la marmite à peu près 2 مغارف حتى 3 مغارف تاع العشاء تاع la farine، نسحقو 5 مغارف تاع yaourt nature، نسحقو فلفل بابريكا ولا هذا kırmızı pul biber، فلفل حار mais pas trop، مغرفه تاع القهوة، مغرفه تاع القهوة معمره تاع النعناع اليابس، نسحقو شوية فلفل الكحل، شوية كزبر. Alors je vous laisse imaginer les saveurs هادو شحال يجو بنان، يعني on est en train de découvrir d'autres saveurs. Voilà، شوية كزبر وشوية فلفل الكحل، الملح évidemment. نسحقو aussi حبه قارص تاني، هذه من بعد à la fin، والصفر تاع حبه ولاد الدجاج، le jaune d'œuf، un citron، والملح évidemment، le sel. Alors انا ندير شوية ملح، نخليها تتقلى حتى يتقلى لي le poulet، il change de couleur، ومن بعد نرمي الفلفل الكحل باش ما ينحرقش مع الكزبر، كزبر en poudre. Voilà، donc نستناو le poulet يتقلى لنا بالطبع. Donc voilà، هنا كيما راكم تشوفوا قليت le blanc de poulet، نرمي الملح، فلفل الكحل plutôt، فلفل الكحل والكزبر، pardon، و tout de suite نمرق ب l'eau chaude. Tout de suite نمرق ب l'eau chaude. بسم الله. Alors في المكونات، في les ingrédients، سامحوني نسيت ما قلت لكمش على الرند، il est très important. تاني نديرو 2 وريقات رند. نرميو زوج وريقات رند. انا وريقات راهم صغار. Voilà، نخليو هاد le poulet يطيب. Par contre الملح je sais pas وين درت، non مازال ما درتش الملح. نديرو شوية ملح من بعد ندوقو. Voilà، ونخليو le poulet تاعنا حتى يطيب. ونكملو la suite ان شاء الله. Alors حنا ال poulet تاعنا راهو يطيب. دركا واش نديرو؟ نوجدو نكملو les ingrédients كامل نديروهم اللي نزيدو نرميوهم في الشريبه ديالنا مور ما يطيب le poulet. Alors درت 3 مغارف، 2 مغارف تاع العشاء معمرين تاع la farine، شوية ملح، ال yaourt nature، voilà. راني درت 4 مغارف mais alors معمرين بال yaourt nature. نزيدو حبه قارص راني عصرتها، نزيدو الصفر تاع ولاد الدجاج le jaune d'œuf، ونخلطوه. نخلطو هاد الخليط هذا bien. De préférence نجيبو un fouet، pardon. Donc قلنا واش درنا؟ 5 مغارف yaourt nature، درنا le jaune d'œuf، شوية ملح، وزوج مغارف معمرين تاع الفرينة. Voilà. Alors هنا le blanc de poulet تاعنا راهو طاب، نخليوه يبرد ونفتتوه. Voilà، نحطوه de côté. نزيدو نحو هذوك الوريقات تاع الرند. شوفوا واحد الريحة راهي تشهي vraiment. Alors هذاك الكزبر مع الرند et tout ça، franchement c'est ما شاء الله. حنا دوك واش نديرو؟ ناخدو شوية تاع la sauce ونبداو نحركو. ما نديروش حنا داك الخليط directement في la sauce ديالنا باش on aura pas de grumeaux، باش ما يديرولناش les grumeaux. ونزيد هكذا كيما راكم تشوفوا. حتى وين يدفى هاد le liquide هذا ونرميوه في le reste في الشريبه. نزيدو تاني غريرف ولا زوج. Voilà، ودركا نرميو كلش. Voilà، نحطوها فوق النار ونقعدو نحركو شوية le temps les jaunes d'œufs تاعنا يطيب، le temps les الفرينة تاعنا تاني تحكم روحها. 3 4 minutes تشوفوها عقدت شوية. ندوبو دركا شوية تاع الزبدة. راهي الشريبه تاعنا بدات تختار، خليتها فوق النار نحرك فيها. دركا هاد الزبدة هذه اللي دابت واش نديروا لها؟ نديروا لها هذاك الفلفل بابريكا ولا الفلفل حار مع النعناع. بسم الله. نجوز نرميهم كامل في الشريبه. Alors الشريبه تاعنا تجي خويطره وكي تصبح encore خير وخير. ولا صبحت انا درتها البارح ما صبحتليش. ولا صبحت نرميو هذاك le poulet اللي فتتناه كامل هاوليك. Voilà بالك نحطها هنا باش تشوفوا احسن واحسن. Voilà شوفوا صدقوني واحد le goût من اروع ما يكون. كما قال واحد راني je suis algérienne و pratiquement عندنا كامل le même goût، وعلى بالكم je partage معاكم غير الحاجة البنينه. Donc واش نقول لكم على هاد الشريبه هذه، على بالي باللي تدعوا لي بالخير، على بالي باللي ديروها وتعجبكم وتعاودوها وتاكلوها ان شاء الله بالصحة والهنا يا ربي. Donc ولا اروع. شوفوا الشريبه هذه elle est extra. انا ندوق على الملح. شوفوا la texture تاعها ce qu'il faut، ماشي جارية بزاف ماشي خاطره purée. Voilà وكي تبرد تزيد تختار لنا شوية. بسم الله. والله العظيم صدقوني un vrai délice، بزاف بنينه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذاك le goût قويرصه شوية légèrement قويرصه بالقارص، تشهي le goût تاع النعناع تاع الكزبر تاع الرند، de très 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 bonne saveur ما شاء الله. انا حنفرغ نجوز ندير dressage. بسم الله. شوفوا تجي veloutée، تجي vraiment تشهي تشهي. Voilà قولوا لي واش رايكم في هاد الشريبه. الله الله شوفوا مع البرد واش نقول لكم. Voilà donc رانا كملنا الشريبه ديالنا، نديروها في 10 دقائق اللي le temps اللي يطيب لنا برك le poulet. هذا ما كان. نتمنى ديروا هاد الشريبه هادي. و tavuk çorbası، هذه هي tavuk çorbası، شوربة الدجاج ولا حساء الدجاج. Voilà donc تاع تركيا. نتمنى تجربوا هاد la recette هادي وتاكلوها بالصحة والهنا. ما تنساوش ديروا لي like، ديروا لي اعجاب بالقناة تاعي، partagez ma chaîne YouTube s'il vous plaît، ديروا لي اشتراك و voilà. ونقول لكم ان شاء الله في الملتقى بحول الله. السلام عليكم، في امان الله. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.